عاد. قبل ما نبلش، تحب تشرب شيء؟ اكيد. معروفين باستراليا، هذول كلش وحشيين اللي يأذون الناس. yes، هذا ينقر الناس من تفوت يم العش مالته. yes، هذول هنا نشوف لك الطيور شلون تبني العش. مرحبا، احنا هسه بال museum. المتحف الاسترالي. هذا المتحف الاسترالي. واقدم متحف باستراليا من 1827. nice. نعم. so شنو هذولا؟ هذول كل انواع الغربان. كل الطيور هاي كلها استراليه، هذول الفناجس اللي نقول عليهم فناجس. نعم. بس غير الوان، مو مثل كل واحد مالتنا. اللون مالته، yes. والكناريات اكو همين، هذول طبعا اكو من عندهم موجودين واكو من عندهم منقرضين. هذول ال mynas معروفين باستراليا، هذول كلش وحشين اللي ياذون هذا؟ الناس. yes، هذا ينقر الناس من تفوت من يم العش مالته. Yes، هذول هنا شوف لك الطيور شلون تبني العش مالتها، شوف ربك انه العش شلون يخلقوه، شلون يسووه حتى يعيشون به. Nice. وشوف الالوان وشوف الحجم، شوف الاحجام الصغيره. يعني فشي سبحان الله. هذول يتم تحنيطهم. طبعا هي مو حقيقيه. هذول مصنعه بامريكا على شكل ديناصور حقيقي. كل هذا يجي carbon fiber ويجي كله بلاستيك قسم من عندهم. Alright، بس هذول مو حقيقيين. لا. اكيد، okay. بس الحقيقي اللي هي fossils اللي راح اشوف لك هسه قطع حقيقيه. هاي ديناصورات طبعا. وين القطع الحقيقية؟ Okay، هاي القطعة الحقيقية وعندك هاي القطعة حقيقية. هذه حقيقية. هذا هذه؟ كله fossils مال ديناصور، طبعا هذا مائي يشبه هو انواع التماسيح. هذا مائي، وعندك هذا اللي لقوه كقطع بس ما قدروا يكملوه لانه ما لقوا التكملة مالته، هم مثل العفو ال crocodile اللي هو التمساح. Nice. عندك هذا ال fossil، هذا كله حقيقة. يحطون قطن واحنا نقول القش اللي هو الخشب. القش. والعيون مو حقيقيه، بس يجيبون خرز تشبه لعيونهم الالوان بالذات. لان العيون تتاكل. طبعا، exactly. نعم. هذول الكوكوبارا معروف الاسترالي الكوكوبارا. Wow، هذا كلهم يجنن حقيقيين. هذا. كلهم حقيقيين طبعا، كله حقيقي. كله حقيقي. واعلمك طريقه، اقول اعطيكم فكره. شلون يسوون الاجنحه مفتوحه، يحطون السيامه بيها. حتى تبقى مفتوحه. يسوون بالطرق اللي يريدوها. هاي انواع البوم. هاي كل البوم. عفت كل الطيور صارت. والله حلو، شلون طير؟ يا حلو. شوي هيك فيديو. بعدين تنزله، مو مشكله. Okay. طبعا شرفنا بالاستاذ سيف نبيل اليوم Thank you ويانا يا بالمتحف حبيبي. الاسترالي تسلم. والمتعهدين أكيد. تسلم. واخو الاستاذ سيف نبيل، Thank شرفنا you فيكم حبيبي. كلكم. هاي انواع ال cockatoo، الببغاءات. 1 2 3 4 5، هذول كلهم I يعيشون think هذا بسيدني. كلش نادر. هذا نادر، هذا يعيش بساوث تزمانيا وادلايد. وغالي. بس هذول يسمحون ببيعهم هنا ولا لا؟ ما يصير ينباعون، لا. ما هذول بينباعون. Native، نعم. وحتى تتغرم اذا تاخذ واحد من الشارع. حبيبي. إيه، مو مشكلة. التماسيح. هذا مائي. عندك هذا اللي فوق قطع بس ما قدروا يكملوه لانه ما لقوا التكمله مالته، هم مثل العفو ال crocodile اللي هو التمساح. Okay. هذا بس انه جابوه من امريكا، بس انه ما قدروا يوقفوه لانه ما شاء الله طويل، فقصوا رجله ال museum. Yes. سيف، شنو رايك؟ رائع صراحه، تجربه تجنن. هذه الانواع مال البيض. في انواع الطيور. هاي النعامه، بيضه النعامه. وهاي بيضه الديناصور. بس اكيد تشبيهيه. طبعا تشبيهيه. ماكو شيء صح يعني. Alright. Not real. هذا كله تشبيه. Okay. هاي وين هذا؟ هذا بس انه جابوه من امريكا همين. Okay. بس انه ما قدروا يوقفوا بالطول لانه طوله ما شاء الله طويل، فقصوا رجله ودخلناه لل museum. Wow. Yes. هاي يشوفوا لك مثل انه منظر انه على اساس حقيقة بعد دم. شنو رايك؟ رائع صراحة. هذا يسموه sperm whale، هذا ال second largest whale in the world. هذا تكرمون العفو الحيوان الوحيد.